مساء الفل على الشعب المصري، مساء الفل عليكم. مساء الهنا. احب امسي على الشعب المصري، ارجو ان انتوا تظهروا معايا. حبايبي كل الشعب المصري، ارجو. ايوه، مساء الفل عليكم. مساء الهنا، مساء السعادة، مساء الفل عليكم. ارجو كده ان انتوا تظهروا معايا. مساء الفل عليكم، ارجو ان انتوا تظهروا، يبقى كل الناس كده ظاهرة معايا. انا بمسي على الشعب المصري، اجدع شعب في الدنيا واطيب شعب في الدنيا واحسن شعب في الدنيا. هو الشعب المصري حبيب قلبي. والله انا بحب الناس كلها وبحبكم جدا جدا جدا. انتم غاليين على قلبي قوي. النهارده هتكلم معاكم، بس يعني انا عايزاكم تعلقوا كده على الفيديوهات، وتعلقوا على الفيديو بتاعي دوت. وعايزة اعرف يعني ليه الانسان الناجح هو اللي بيتحارب. يعني انا سؤال كده قبل ما ابدأ في الموضوع اللي انا هتكلم فيه. ليه الانسان الناجح هو اللي بيتحارب؟ انا مش عارفة ليه ما بيسيبوش الناجح يكمل في طريقه. ليه ما بيسيبوش الناجح يعني يعمل حاجات تفيدنا، يعني تفيد الناس. بصوا بقى، الموضوع اللي انا عايزه اكلمكم فيه، والله والله انا ما بكذب في اي كلمه انا بقولها، وكل كلمه انا هقولها لكم بكل صدق. انا هتكلم عن الاستاذه ريهام سعيد. والله والله العظيم ثلاثة، ريهام سعيد دي اجدع واحده في الدنيا. ريهام سعيد دي انا اتعاملت معاها شخصيا، انسانه محترمه جدا. اكتر واحده دعمتني وقفت جنبي. كان عندي مشكلة وكانت الدنيا كلها بتحاربني، واللي وقف جنبي وسندني هي ريهام سعيد. وهي اللي جت شجعتني، وهي اللي جت وقفت جنبي، وهي اللي جت دعمتني. فانا عايزه اقول لكم، ليه ما سيبوش ريهام سعيد يعني تكمل في مسيرتها. يعني ريهام سعيد دي كانت بتقف مع الناس الغلابة وتعمل عمليات للأطفال وكده، حتى لو هي مش بتدفع من معاها. هي كانت تفضل في الحلقة بتاعتها تقول يا جماعة اتبرعوا، أرجوكوا اتبرعوا، أرجوكوا اتبرعوا، أرجوكوا اتبرعوا. كانت بتحاول تلم أكبر فلوس عشان تعالج الناس وعشان تقف مع الناس. دلوقتي بقت ريهام سعيد الوحشة. دلوقتي بقت ريهام سعيد كله نساها، كله نسى ريهام سعيد. خلاص ريهام سعيد، طب ماشي، كانت نافعه وكانت بتنزل للغلابه وكانت تنزل لتجار المخدرات وكانت تنزل هنا وكانت تنزل هنا وكانت بتنزل بكل جراءه. كل ده اتنسى لريهام سعيد. ماشي، كانت بتسافر بره والاطفال اللي بتعوز تعمل عمليات كانت بتروح معاهم وكانت بتستنى الاطفال في المطار. طب ماشي، طب مصر عايزه حد يقف معاها كده. عايزه مذيعه، عايزه ناس محترمه تقف مع الناس الغلابه. انتوا دلوقتي بتشيلوا ريهام سعيد من على الساحه، طب مين هيقف؟ استاذه منى العراقي بسم الله ما شاء الله عليها، يعني ست محترمه وست زي الفل وست كويسه. ليه برضك استاذه ريهام سعيد ما تكملش؟ ليه كل ما تطلع تقع، كل ما تطلع تقع، كل ما تطلع تقع؟ ليه؟ هي عملت ايه؟ هي عشان انسانه ناجحه؟ هي عشان انسانه بتساعد الناس؟ هي عشان انسانه بتساعد الناس؟ هي خدت ايه في جيبها يعني؟ خدت يعني ايه يعني؟ عايزه افهم يعني ايه اللي خدته. دي كانت بتسافر هنا وبتسافر هنا وتنزل عند تجار المخدرات، عايزه تمنع المخدرات وتعالج بتوع الادمان وتعالج بتوع السمنه وتعالج اللي هم عندهم القلب، وتروح هنا وتروح هنا وتروح هنا. المفروض مصر كلها، مصر كلها يعني تدعم الاستاذه ريهام سعيد. انا مش بقول كده شكر فيها او ان انا بمدح فيها كده عشان انا يعني محتاجه منها حاجه. انا مش محتاجه منها حاجه، انا الحمد لله. في حلقه في حلقه انا عملتها لي استاذه ريهام سعيد من 4 سنين كده، او من 4 سنين او 3 سنين ونص.
صراحه انا لما اتعاملت معاها شخصيا انا حبيتها. قبل ما تبدا الكاميرا معايا وقبل ما تصور معايا، فانا بقول لها يا استاذه ريهام، قالت لي ايوه يا هبه. بقول لها يا استاذه ريهام ممكن اتكلم معاكي بيني وبينك لوحدينا؟ قالت لي لا يا هبه، احنا نتكلم قدام الكاميرا، اتكلمي كل اللي انت عايزه تقوليه، عشان انت ما تقوليش مثلا حاجه، اتكلمي اللي انت عايزه تقوليه عشان ما يقولوش ان انا يعني بعمل حاجه معاكي. وفعلا كانت انسانه كويس، حتى لو هي ما ادتنيش حاجه، بس هي ادتني الاكتر من حاجه. عارفين ادتني ايه؟ ادتني الدعم وادتني الثقه بالنفس، ووقفت جنبي ان اي حد يتكلم عليا او كانت مشكله دي مع مدرس. المدرس كان بيهاجمني، ردت قالت له لو سمحت ما تتكلمش عليها كده، الست اتكلمت عليك بكل ادب وبكل احترام. فدي انسانه محترمه. ليه؟ وخلي بالكوا استاذه ريهام سعيد يعني بتعشق ان هي تقف مع الناس الغلابه، بتحبكوا، هي بتحب الشغل، هي بتحب شغلها. فازاي انتوا عايزين بقى هاجموا الناس اللي هي يعني اللي هي بتتكبر، زي استاذ محمد رمضان ده. استاذ محمد رمضان دوت يعني قطع عيش واحد في الطيران وراح اتصور معاه وهو في الطياره، وقطع عيشه، ووزير الطيران جاب له يعني إقالة من وزارة الطيران عشان يتصور مع محمد رمضان في مهرجان، في أغنية مهرجان كده، ومعوضش الراجل. انا سامعه ان يعني انا شفت الفيديو، معرفش عوضه ولا معوضوش، بس انا سمعت فيديو على النت ان الراجل بيتكلم بيقول انا من وانا سني 13 سنه وانا طيار، اتخرب بيتي واتخربت حياتي ومحمد رمضان عمل فيديو كليب في الطيارة وخلى سمعتي زي الزفت قدام وزير الطيران. دي اول حاجة عملها محمد رمضان. تاني حاجة يعني ال27 عربية بتوعه اللي هو بيتباهى بيهم على الناس الفقراء. ايه تاني؟ حاجات كتير يعني ملهاش لازمة، ملهاش لازمه. لكن الفرق بقى ما بين ده وده ان ريهام سعيد بتقف متواضعه، بتقف تتكلم مع الناس. خلي بالكم والله العظيم اقسم لكم بالله انا اتعاملت مع ريهام سعيد شخصيا، انسانه متواضعه، ما كبرتش عليا، انا فقيره وغلبانه وست زيكم بالظبط. اتعاملت معايا بكل احترام وبكل ادب، ووقفت جنبي وقالت لي انا جنبك، وما عملتنيش باي كبرياء، وفضلت واقفه مستنياني لحد ما تعمل معايا الحديث. فيا جماعه ادعموا الاستاذه ريهام سعيد، ادعموها ترجع شغلها. بصوا انتوا لما تدعموها ان هي ترجع، انتوا كده بتساعدوا الناس الغلابه. هي لو هي هترجع شغلها كده انتوا بتساعدوا الناس الغلابه، هترجع تعمل عمليات، هترجع تعمل عمليات للاطفال، هترجع تساعد الفقراء، هترجع تعمل ايه تاني؟ هترجع يعني تقضي على المخدرات، على الحاجات اللي هي بتعملها. فريهام سعيد دي اجدع واحسن مذيعه، ومذيعه يعني ما فيهاش يعني عيوب للدرجه الرهيبه، حتى لو فيها عيب بسيط او عيبين او كده، بس برضك مذيعه مش وحشه، مذيعه زي الفل. ليه مصر تخسر مذيعه زي دي؟ تخسر مذيعه زي ديت او اعلاميه زي ديت بتساعد الناس. انتوا محتاجين ان حد يقف جنب الناس الغلابه. كانت بتنزل بردك تشوف الناس اللي ناقصها حاجه، كانت تساعد، كانت تعمل، كانت ده كان ربنا سبحانه وتعالى بيجعلها سبب، كان ربنا بيجعلها سبب. هي ما بتدفعش من جيبها، بس ربنا كان بيجعلها سبب. فاحنا ليه يعني ما ندعمش الاستاذه ريهام سعيد وان هي ترجع شغلها تاني؟ اقسم لكم بالله انا اتعاملت معاها شخصيا، انسانه هايله، انسانه ممتازه على خلق، مش انسانه وحشه. هي ممكن تكون وحشه مع الناس الوحشه، مع الناس اللي بتحاربها، هما كل ما بيشوفوها طالعه سلمه بيوقعوها، كل ما بيشوفوها طالعه سلمه استاذه ريهام سعيد يوقعوها. طب ليه؟ طب ما تزعلوش يعني. طب ما الناس اللي بتوقعها دي او الناس اللي بتعمل كده سيبوها للناس الغلابه، سيبوها تروح المستشفيات للناس اللي مش لاقيه سرير تنام، سيبوها تعالج الفقير، سيبوها تساعد الناس اللي مش لاقيه لا مكان ولا مأوى ولا اي حاجه، سيبوها تساعد اطفال الشوارع، سيبوها تساعد في الجريمه اللي بتحصل في المجتمع، سيبوها تشتغل. انتوا ليه بتحقدوا عليها؟ ليه بتحقدوا عليها؟
ليه بتوقعوها؟ ليه انتوا جبتوا لها اكتئاب نفسي؟ انتوا يعني الناس الحاقده دي جابت لها اكتئاب نفسي. وبعدين طالما الناس شاغله دماغها قوي كده، تروح تشغل نفسها بالناس اللي انتوا علتوها. مصر علت محمد رمضان وخلته يعني ممثل ليه قيمه، ودلوقتي اهو بيتباهى بال27 عربيه بتوعه، وجايب الطياره بيتباهى بيها، وراح عمل اقاله لواحد شغال في الطيران، راح اتصور معاه وعمل فيديو، وراح اتصور كمان مع واحد اسرائيلي. روحوا اتكلموا عن ده، روحوا اتكلموا عنه، يتشال خالص من التمثيل خالص. يعني حلو لما محمد رمضان اتصور مع اسرائيلي؟ حلو يعني، جميل. من قلة الناس من قلة يعني المطربين المصريين او العرب. ماشي. يعني بدل ما تهاجموا استاذة ريهام سعيد اللي بتساعد الناس، روحوا هاجموا محمد رمضان. انا ما بتكلم، ايوه يتهاجم، وانا بقولها علنا وانا ما بخافش الا من ربنا عز وجل. الا من ربنا عز وجل. يتهاجم عشان ما فيش واحد مسلم وموحد بالله وشايف القضيه الفلسطينيه ناس بتموت كل يوم، ويروح يتصور مع واحد اسرائيلي، مغني اسرائيلي، ويتباهى وهو متصور جنبه. ليه؟ وكل شويه يطلع لك بعربيه شكل 27 عربيه. ليه يعني 27 عربيه؟ يا عم روح ساعد الناس اللي مش لاقيه، ادي الناس عايزه تكاتك تاكل منها عيش، من 27 عربيه تركب لي كل يوم عربيه. طياره خاصه طالع كل شويه تصور بيها، لحد ما اذى واحد طيار كان يعني طيار عظيم، اذاه وراح عمل في الطياره، اتصور معاه وهو بيعمل فيديو كليب في اغنيه. وزير الطيران شافه وهو متصور كده في الاغنيه، وشاف الطيار ده في الاغنيه، اتقطع عيشه، ما بقاش خلاص، شالوه من الطيران خالص. وزير الطيران قال لك لا، الطيار ده يقف عن العمل. يعني انا عايزه الشعب المصري، الشعب المحترم، الشعب الطيب، الشعب الاصيل، الشعب يعني اقسم لكم بالله انتوا اجدع ناس في الدنيا، ان تهاجم الناس اللي تستحق تتهاجم. سيبوا الناس اللي بتنفع الغلبان، سيبوها تشتغل. يعني سيبوها تشتغل. استاذه ريهام سعيد بتتنفس، نفسها دوت بيتنفس لما هي بتشتغل. حالتها النفسيه يعني حتى لما بتطلع بس مباشر انا بشوفها حالتها النفسيه زي الزفت. كانت فرحانه ان هي هتشتغل، وكانت فرحانه ان هي هترجع تاني، وبعد كده رجعوا وقفوها تاني. ليه حرام. مصر محتاجه مذيعين محترمين يقفوا يساعدوا الفقراء زادوا قوي، والمجاعه زادت قوي، والبطاله زادت قوي، والجرائم زادت قوي. محتاجين حد يقف في ظهرنا، يعني محتاجين. انا بقول لاستاذه ريهام سعيد قدام مصر كلها، عشان انا اتعاملت معاها شخصيا لما جت عملت معايا حلقه، وجت دفعت عني، وجت وقفت في ظهري، وجت يعني كانت حواليا الناس كلها زي السكاكين كده حواليا واقفين قصادي، وهي اللي جت دفعت عني. انا بقول لها انتي اجدع مذيعه واحسن مذيعه في مصر، وسيبك من الحقده، وسيبك من اللي هم بيوقعوكي. انتي حتى لو ما اشتغلتيش تاني في التلفزيون، هتشتغلي بس مباشر، وهتعملي لك قناه على اليوتيوب، وانتي مذيعه مفيش منك اتنين يا استاذه ريهام. وارجو من حضرتك ان انت برضك يعني حتى لو تعملي يعني جمعيه خيريه، والناس تتبرع لك فيها، وان انت ترجعي تساعدي تاني الفقراء، وتساعدي تاني الناس اللي هم محتاجين في المستشفيات، ان هم محتاجين ريهام سعيد تاني، محتاجين وقفة ريهام سعيد الجدعة. انت ست عظيمة، سيبك، ما تخليش الناس الحقدة دي توقعك. الناس دي حتى لو وقعتك ان انت تطلعي في التلفزيون، فانت مش هتسيبي البث المباشر ابدا، انت تعملي لك قناة على اليوتيوب واحنا هنشوفك تاني. انت حضرتك يعني
تعملي جمعية خيرية وتساعدي الناس، وانت حبايبك برضك، حتى لو عندك واحد اتنين تلاتة 10 20 100 وحشين، فانتي حبايبك كتير، وعندك برضك ناس بتحبك كتير. وانا يعني بقول قدام الناس كلها، ريهام سعيد انتي ست محترمة، وعملتي كتير، ووقفتي برضك وعملتي حاجات جدعة كتير. فانا مش بمدح فيكي، انا يعني انا من معاملتي ليكي شخصيا، لما جيتيلي ووقفتي تدافع عني، ووقفتي يعني رحمتيني وانا عيانه، رحمتيني والناس بتعايرني بمرضي، رحمتيني والناس بتعايرني بالمرض بتاعي اللي ربنا هو اللي خلقه مش انا اللي خلقته. انت اللي وقفتي، وانت اللي ساندتيني، وانت اللي دعمتيني. فانت يعني اقسم بالله انت انسانه ولا مغروره ولا متكبره، انت انسانه متواضعه، بس هما اللي مخليينك تتعاملي معاهم وحش. وبطلب من وزير الاعلام ان ترجع الاستاذه ريهام سعيد تاني، وبطلب من رئيس الجمهوريه الرئيس عبد الفتاح السيسي، الرئيس اللي بيحب الناس الغلابه، الرئيس اللي بيدعم بيحب يعني بيحب شعبه، الرئيس اللي بيحب مصر، الرئيس اللي بيحب يعمل انجازات لمصر. ارجو من حضرتك ان ترجع الاستاذه ريهام سعيد تاني، تساعد الغلبان وتساعد الفقراء وتساعد دوت. احنا محتاجين ريهام سعيد قوي، انا واحده من الناس محتاجه استاذه ريهام سعيد. مصر كلها الفقراء والغلابه والمرضى محتاجين استاذه ريهام سعيد ترجع تاني تعالج الاطفال، وتاخد الاطفال في حضنها، وترجع تاني تعالج كل الامراض. ومحتاجين بردك ان استاذه ريهام سعيد تقضي على الادمان، وتقضي على كل حاجه وحشه. لو سمحت يا ريس، الرئيس عبد الفتاح السيسي، احنا كلنا ولادك، واستاذه ريهام سعيد يعني بنتك او اختك او اي حاجه. ارجو من حضرتك ان انت ترجعها، هي ساعدتني وساعدت ناس كتير، وناس كتير برضك بتحبها. ملكش دعوة يا ريس بالناس الحقدة اللي بيوقعوا الناس المحترمة، الناس اللي بتنجز في البلد، الناس اللي بتعمل حاجة مفيدة في البلد، الناس اللي بتساعد الطبقة الفقيرة، الطبقة اللي محتاجة دعمكم، الطبقة اللي محتاجة دعمكم. وبرضك رسالة للرئيس عبد الفتاح السيسي، أرجو من حضرتك عدم رجوع محمد رمضان نهائيا للتمثيل، عدم رجوع أستاذ محمد رمضان نهائيا للتمثيل لعدة أسباب وحضرتك عارفها. أولا تصويره مع مغني إسرائيلي، تصويره مع مغني إسرائيلي. 2 التباهي بالمال والتباهي بالثروة على المصريين، وأكتر من 27 28 عربية وسيارات والطيارة الخاصة بتاعته، والحاجات اللي هو بيعملها الكتير ديت. يعني حضرتك ما يرضكش برضك، ما تبقاش ناس جعانة وناس تعبانة وهو يطلع يهين الناس ويحرق دم الناس باللي هو يعني اللي هو بيعمله. وارجو برضك من حضرتك لاخر مرة، انا يعني بنتك واستاذه ريهام سعيد يعني استاذه محترمه وانسانه محترمه جدا. انا اتمنى ان ريهام سعيد ترجع تاني، اتمنى ان البث يرجع تاني، وان هي تطلع في التلفزيون تاني، واشوف الاطفال بتتعالج، واشوف الامهات الكبيره بتتعالج، واشوف الناس مرتاحه. ريهام سعيد ما بتعرفش تتنفس يا ريس الا لما بتشتغل، النفس بتاعها هو شغلها، فما تحرمهاش من النفس بتاعها. وتحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. ماشي، احلى مسا على الشعب المصري كله، الشعب المحترم، الشعب اللي زي الفل. ربنا ما يحرمناش من الشعب ابدا. ومتشكرين جدا، متشكرة جدا ان انتوا سمعتوا.